تعالوا النهارده نعمل الكشري الاسكندراني بطريقه سهله وبسيطه وبجد من الاكلات الحرشه اللي بتفتح النفس، الموفره الاقتصاديه وفي نفس الوقت جميله جدا جدا جدا. عملنا معاها سلطه خضراء وبتنجان كده بالخل والثوم. الف هنا وشفا. جبت البتنجان بتاعي وغسلته كويس وشلت منه العنقود الاخضر دوت كده، وبعد كده عملت له فتحه صغيره كده في الجنب. بعد كده طبعا هحط الزيت يسخن وهدي النار عليه خالص واحط البتنجان بتاعي لحد ما يتحمر. جبت بعد كده عندي بيض عشان نسلقه. طبعا الاكله ديت في ناس بتعمل جنبها سمك مشوي، بس بصراحه احنا بنحب جنبها البيض كده. بعد كده بغسل الرز لوحده والعدس لوحده. كوبايتين رز وبحط عليهم بما يعادل مثلا كوبايه ونص عدس. بحب العدس يبقى كتير. البتنجان بتاعي كان اتحمر، هطلعه بقى كده واركنه على جنب شويه لحد ما نغسل الرز ونغسل العدس. على ما اغسل الرز ويعني يعتبر واسلقه واسويه، بكون برضو غاسله العدس وسايباه شويه على جنب عشان يبقى طري كده. هنا حطيت الحله وحطيت فيها شويه زيت وحطيت فيها حته سمنه كده صغيره. هسيحهم وبعد كده هحط الميه. ممكن بقى نحط الرز ونشوحه، بس يعني ساعات بعملها كده وساعات بعملها كده، الطريقه اللي انت حباها استخدميها. حطيت شويه ملح. بعد كده الميه طبعا بتاعت الرز هتغلي، واقوم جايه ساقطه فيها الرز بتاعي. بسقط الرز هنا وبسيبه بهدي عليه النار، بسيبه لحد ما يتشرب. محطش الرز مع العدس. دي انجح طريقة بتطلع الرز او الكشري بتاعي الاصفر. بيبقى ناجح مليون في المية، مفيش حاجة فيه معجنة، لان طبعا سوى العدس دلوقتي مش بياخد سوا، بيبقى سواه اقل من سوى الرز بكتير. هنا بقى لما الرز اتشرب رحت جايه ضايفه العدس على وش الرز تمام، وحطيت معلقه سمنه كبيره وسبتهم لحد ما اتبخروا الاتنين مع بعض. تمام، كان العدس بتاعي اتبخر، قلبته كده ودمجته مع الرز. هنا بقى الرز هنا بيبقى بتاعي استوى، وفي نفس الوقت العدس بتاعي بيبقى اتبخر دخل في السوا. لما ادمجهم مع بعض ما بيبقاش العدس بتاعي معجن، وفي نفس الوقت الرز بتاعي بيبقى مفلفل. طريقه سهله وبسيطه وبجد مختلفه غير ان احنا ندمج الاتنين مع بعض. بعد كده خدته وديته بقى على عين اللي ورا وهديت عليه النار خالص عشان يكمل سواه. جبت هنا زي ما انتم شايفين بطاطس عندي، ممكن تسلقيها براحتك بحالها، بس انا بفضل ان انا اقسمها على 2 او على 4 علشان انا عايزاها تغلي غلوة واحدة بس، وبعد كده نطفي عليها ون ايه ونقشرها ونحمرها. حطيت لها شويه ملح وسبتها تغلي غلوتين كده على البوتاجاز، وبعد كده نطفي عليها. هنا كنت فرمت معايا فلفل وتوم كتير علشان نملح بقى السمك الاسفة. البتنجان بتاعنا عصرت عليه ليمون كده، وبعد كده احط عليه طبعا شويه خل وشويه ملح. وما بحطش اضافات تانية بقى، ما بحطش اي توابل. البتنجان ما بيحتاجش اي توابل. حطيت بقى زي ما انتم شايفين شويه خل وهحط شويه ملح، ونقلب بقى كده التوم بتاعنا بالملح بالخل بالليمون، واحشي بيه بقى البتنجان. كلي بقى احلى بتنجان بألف هنا وشفا بالخل والثوم. وبجد بيبقى يعني طعمه في منتهى الجمال. وكل كمان ما بيقعد في الخلطة بتاعت الثوم دي، كل ما بيبقى طعمه مميز اكتر وطعمه احلى بكتير. بألف هنا وشفا. اكلتنا النهاردة سهلة وبسيطة وحرشة واقتصادية كده، بس بجد بجد يعني بتفتح النفس. ومن آن لآخر طبعا بنحب نعمل أكلات اقتصادية كده وفي نفس الوقت موفرة وحرشة معانا. بألف هنا وشفا. هحشي بقى البتنجان بتاعي بنفس الطريقة، كل البتنجان كده. وبعد كده بقى نشوف البطاطس بتاعتنا هتكون اتسلقت، هناخدها نقشرها ونحمرها اهي زي ما انتم شايفين بقى. بعد ما خلصت البتنجان ركنته عشان يشرب بقى من التحديقة والثوم بتاعنا اللي احنا عملناه بيه. وبعد كده اقشر البطاطس، وبعد ما اقشر البطاطس بقى اقطعها طرنشات، اللي هي متوسطة ولا كبيرة ولا هي صغيرة، عشان كل ما بتبقى يعني سمكها مش تخين، كل ما بتبقى بتتحمر وتطلع مقرمشة اكتر واكتر، فاهميني؟ لكن كل ما بتبقى تخينة كده، لو احنا بنقطعها قطع تخينة ما بتبقاش مقرمشة قوي يعني. فالطريقة اللي انت حباها ممكن تعمليها بيها. انا بقى عشان انا الولاد بيحبوها مقرمشة، فبقطعها سمكها ما يبقاش تخين، واحطها كده في الزيت احمرها، بتطلع بقى مقرمشة ودايبة دوب كده في البق بألف هنا وشفا. طبعا الرز بتاعي كان يعني يعتبر كده مهديه على النار على ما يتبوخ كده ويستوي كله مع بعض. هنا البطاطس خلاص اتحمرت، بس لونها بقى بسم الله ما شاء الله ذهبي جميل يفتح النفس كده. بألف هنا وشفا. بعد كده بقى بعد ما اطلع البطاطس هيكون طبعا الرز بتاعي استوى. هطلعه او هغرفه في طبق التقديم
ونغرف بقى الاكله بتاعتنا. هنا عملت سلطه خضراء، حطيت عليها شويه توم بقى من اللي انا عصر عليه ليمون وخل كده، عباره عن بقى طماطم وجرجير وخيار وفلفل، ولو عندك بنجر حطي. غرفنا بقى الرز بتاعنا وحطينا بقى البيض وحطينا البطاطس، وبألف هنا وشفا.